तारफ़ तकरीर मुकर्रम डॉक्टर अमीन फजल ओदा साहब कबाबी। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرة رئيس الجلسة المحترم، أيها الإخوة والأخوات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد طلب مني كممثل عن الإخوة الأحمديين العرب في هذا الاجتماع السنوي المبارك أن أحدثكم عن إنجازات وفعاليات الجماعة في العالم العربي والبلاد العربية. وفي الحقيقة لا يمكنني خلال الوقت القصير المتاح لي أن أتحدث بشكل مفصل عن هذه الإنجازات، ولذا فلا بد لي من الوقوف على أهمها فقط. ولكن قبل أن أخوض في هذه الإنجازات لا بد لي أن أقر أنه في الحقيقة لشرف عظيم لي أن أقف اليوم أمامكم في مثل هذا الاحتفال السنوي المبارك، في مثل هذا المكان المقدس والمبارك الذي بورك من أنفاس سيدنا وإمامنا المسيح الموعود والمهدي المعهود سيدنا أحمد عليه السلام في القاديان دار الأمان. هذا المكان الذي هو منشأ الجماعة الإسلامية الأحمدية، والذي أنار بدوره من جديد جميع أقطار العالم بنور الإسلام الحق بعد عصور من الظلام الدامس. فلا شك أنني محظوظ بمشاركتكم بهذا الاحتفال السنوي المبارك، وهنا لا يسعني إلا أن أقدم لكم جميعاً باسمي وباسم جميع الإخوة الأحمديين العرب أجمل باقات التهاني والتبريك على قيامكم بمثل هذا الاجتماع، داعياً المولى عز وجل أن ينال جميع المشاركين فيه كل الخير والبركات التي دعا بها حضرة سيدنا أحمد عليه السلام للمشاركين في مثل هذه الاحتفالات السنوية. والآن أعود إلى موضوع كلمتي، ألا وهو إنجازات الجماعة الإسلامية الأحمدية في البلاد العربية. فبداية أود أن أبشركم أن السنوات الأخيرة تشهد تقدماً وانتشاراً ملحوظاً للجماعة بين الإخوة العرب، سواء في البلاد العربية أو الغربية، وذلك بفضل قناة الMTA العربية الثالثة. هذه القناة التي أنشئت برعاية وبركة حضرة سيدنا ومولانا المفدى خليفة المسيح الخامس الميرزا مسرور أحمد أيده الله تعالى بنصره العزيز، والتي تبث البرامج باللغة العربية على مدار 24 ساعة يومياً،
ويصل بثها إلى جميع الأقطار العربية وحتى الأوروبية وغيرها. فبفضل برامج هذه القناة، وخاصة البرنامج الحي الحوار المباشر، أصبح من الممكن للإخوة العرب التعرف على مبادئ وآراء الجماعة بشكل واضح ونزيه بعد عقود من التضليل والتعتيم الإعلامي، وبعد عقود سعى فيها مشايخ المسلمين لنشر الأباطيل والأكاذيب عن الجماعة ومبادئها. فبدأ الآن الإخوة العرب يعرفون حقيقة هذه الجماعة وبشكل واضح ومباشر. ولعل أكثر ما شد انتباه وأثار دهشة مشاهدي هذه القناة هو دفاع الجماعة عن الإسلام ونبي الإسلام صلى الله عليه وسلم إزاء الاعتراضات والهجمات الشرسة التي يشنها بعض القسس المسيحيين على الإسلام وعلى نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم، إذ لم تقم ولم تستطع أية جماعة مسلمة أخرى أن تقوم بمثل هذا الدفاع العظيم. هذا بالإضافة إلى عرض الإسلام ومبادئه بأفكار وآراء وتفاسير جديدة لم يسمع بها هؤلاء من قبل، فوجدوا في فكر الجماعة فكرا يتماشى مع روح الإسلام ومبادئه الحقيقية من الحب والسلام والمؤاخاة بين جميع الشعوب والأديان، بعيداً عن أفكار الجهاد الحربي والقتل وسفك الدماء، وبالإضافة إلى الأفكار العقلانية والمنطقية البعيدة عن الخرافات والأساطير التي دخلت إلى الفكر الإسلامي في القرون الماضية. كل هذه الأمور قد جذبت الكثير من الإخوة العرب إلى الجماعة، وحدت بهم أن يقبلوا دعوة الإمام المهدي والمسيح الموعود عليه السلام، وأن ينضموا إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية في جميع البلاد العربية، بدءا من المملكة العربية السعودية ومصر والمغرب العربي والجزائر والعراق، وكذلك من العرب القاطنين في البلاد الأوروبية، حيث تسكن جاليات إسلامية كبيرة. فمثلا في هولندا البلاد التي أسكن فيها منذ 5 سنوات هنالك جالية عربية مغربية كبيرة، وقد شهدنا في السنوات الأخيرة انضماما للعديد من هؤلاء المسلمين إلى الجماعة، سواء من المغاربة أو حتى الأكراد العراقيين الناطقين باللغة العربية. وهنا لا يسعني إلا أن أبلغكم سلام هؤلاء المبايعين الجدد، سلامهم الحار، حيث حملني بعضهم مسؤولية تبليغكم هذا السلام، وهم بدورهم يطلبون منكم أن تدعوا لهم أن يثبتهم الله على إيمانهم ويقوي علاقتهم وارتباطهم في الجماعة. إخوتي وأخواتي، هذا هو والحمد لله أهم ما تحرزه الجماعة في البلاد العربية من تقدم، ولكن نظرا لهذا التقدم والانتشار الذي تحرزه الجماعة في البلاد العربية، يثير العديد من المشايخ وكذلك رجال الدين المسيحي العديد من المشاكل ضد الأفراد الأحمديين، مثل ملاحقتهم وإصدار الفتاوي بتكفيرهم. فمثلا في الآونة الأخيرة أفتى بعض المشايخ بكفر أحد المبايعين الجدد في فلسطين وبوجوب فصله وتطليقه من زوجه، وكذلك فقد اعتقلت السلطات المصرية العديد من أفراد الجماعة بتهم باطلة، ولكن بعد فترة معينة تم إطلاق سراحهم. هذا بالإضافة إلى مضايقات ومشاكل عديدة أخرى. فلذلك في ختام هذه الكلمة أرجو منكم جميعا أن تدعوا للإخوة العرب أن يفتح الله قلوبهم
ويجعلهم يتقبلون الجماعة بشكل أكبر، وأن تدعو كذلك لجميع الإخوة المبايعين الجدد أن يبارك الله لهم في بيعتهم ويثبتهم على الصراط المستقيم، وأن يزيل كل المشاكل والعراقيل التي تجابههم من قبل أعداء الجماعة. وفي الختام أهنئكم مرة أخرى على هذا الاحتفال السنوي المبارك، راجيا المولى عز وجل أن ينال الجميع منه كل الخير والبركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. إسلام أحمدية زنداباد. إسلام أحمدية زنداباد. پاک محمد مصطفى صلی اللہ علیہ وسلم. پاک محمد مصطفى صلی اللہ علیہ غلام وسلم. احمد کی جय. غلام احمد کی جय. خلافت احمدیہ زنداباد. خلافت احمدیہ زنداباد. جماعت احمدیہ عالمگیر زنداباد. جماعت احمدیہ عالمگیر زنداباد. ये सब आप बर्खास्त कीजिए।